بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بتلاميذنا الاعزاء. غادي نبداو واحد السلسله ديال الدروس الخاصه بالهندسه الفضائيه. كما كتلاحظوا التقسيم غيكون على 4 اجزاء. هذا الفيديو هذا غادي نشوف فيه الجزء اللي هو الجداء السلمي في الفضاء. خصنا جوج ديال المعطيات اساسيه باش نهضر على التمثيل البارامتري اللي هما نقطه يمر من المستقيم، تكون نقطه معلومه، ومتجهه موجهه للمستقيم او حتى تكون معلومه، بما نعرفوا الاحداثيات ديال كل وحده فيهم، ديال النقطه وديال المتجه موجهه. اذا النظمه التاليه تسمى تمثيل بارامتري للمستقيم دي. بمعنى تمثيل بارامتري هو دائما عباره عن النظمه تكتب على الشكل التالي، يعني بقى لك انت تطبق النظمه على بطريقه صحيحه. دونك دائما كنديروا اكس تساوي ايكغيك تساوي زد تساوي، وهنا كنحطوا الاحداثيات ديال النقطه التي يمر منها المستقيم. زائد زائد زائد، هنا كنديروا الاحداثيات ديال المتجه الموجه للمستقيم، وكل مره كنضربوا في البارامتر اللي هو تي، بمعنى ا تي بي تي سي تي، بحيث تي تنتمي الى ار. مهمه هذه، بحيث تي تنتمي الى ار. الوجه بقى لنا هنا نديروا شي مثال بسيط. نشوفوا شي مثال مثلا هنا عندي المستقيم دي، دونك مار من النقطة، دونك نعطيو شي نقطة نسميوها بي 1 0 ناقص 5، وموجه ب المتجهة U ديال الإحداثيات 5 ناقص 3 0. دوك المطلوب هنا هو إعطاء تمثيل بارامتري للمستقيم دي. دونك تمثيل بارامتري للمستقيم دي هو، نديرو النظمة كما قلنا ديك الساعة. النظمة دونك هذا تمثيل بارامتري، دونك النظمة دائما تكون على الشكل التالي. دونك كنديرو النظمة، كنديرو اكس تساوي ايكغيك تساوي زد تساوي، وهنا قلنا غادي نحطو الاحداثيات ديال النقطة التي يمر منها المستقيم. اذا النقطة التي يمر منها المستقيم هي النقطة بي. دونك هذه هي النقطة التي يمر منها المستقيم. وفصول ديال بي هو 1، ورتوبه هو 0 بلا ما نكتبها الا كان 0 ناقص 5. من بعد غادي ندير زائد احداثيات ديال المتجه الموجهه، وكل مره نضربها في البارامتر تي، بمعنى هنا زائد وفصول ديال يو هو 5، بمعنى ندير 5 في البارامتر تي. انا غادي ندير زائد عاوتاني ناقص 3، هي ناقص 3. انا اصلا كان هنا 0 ما كتبتهاش، يعني ناقص 3، ولكن دائما نضربها فاش في البارامتر تي. زائد اخر حاجه بقات لي 0 في تي، زائد 0 في تي هي 0، بمعنى بلا ما نكتبها. وكنزيد هنا كنقول بحيث تي تنتمي الى ار. دونك هذه النظمه هذه كامله هي التي تسمى تمثيل بارامتري للمستقيم دي. الان نشوفوا بطريقه عكسيه. اذا كان مثلا عطانا نعتبر المستقيم دلتا المعرف بتمثيله البارامتري بمعنى دابا هو هنا كيعطينا تمثيل بارامتري اكس تساوي ايكغيك تساوي زد تساوي مثلا 1 زائد تي ناقص 3 ناقص 2 تي 4. المطلوب هو انطلاقا من التمثيل البارامتري يمكن لي نخرج جوج ديال المعطيات اللي هما النقطة التي يمر منها المستقيم، ونخرج كذلك الاحداثيات ديال المتجه الموجه للمستقيم. اذا دلتا يمر من النقطة، نعطيو شي اسم مثلا ا ديال الاحداثيات. دونك الاحداثيات ديال ا ديما كيكونوا هما دوك الاعداد اللي ما فيهمش البارامتر. بحال دابا هنا مثلا 1 هو الافصول ديال ديك ا، هنا ناقص 3 هو الارتوب ديال ديك النقطة ا، هنا 4 ما فيهش تي، بمعنى هو منسوب ديال النقطة ا. دونك دلتا يمر من النقطة ا وموجه بالمتجه نسميوها او،
نخرجوا الاحداثيات ديالها. الوغ الاحداثيات ديال يو غنشوفوا كل بارامتر، البارامتر في كل مره فاش من عدد ضربته. بحال دابا هنا مثلا البارامتر تي ضربناه في واحد، وبالتالي يكون الافصول ديال المتجه الموجه هو واحد. هنا تي ضربناه في ناقص اثنان، هنا تي ما كاينش، بمعنى اننا ضربناه في العدد اللي هو صفر. دونك هادو جوج امثله، بما كيعطينا معطيات ديال نقطه معلومه يمر منها مستقيم ومتجه وموجهه، وكنخرجوا منها تمثيل بارامتري. والعكس كيعطينا تمثيل بارامتري وكيقول لي خرج ليا، او كنخرجوا منها حنا هاد المعطيات الا كانوا خاصيننا، اللي هي نقطه يمر منها المستقيم واحداثيات متجهه وموجهه للمستقيم. الفقره الثانيه هي الجداء السلمي في الفضاء، والذي هو عباره عن العدد الحقيقي الذي نرمز له بالمتجه U، وكنديروا نقطه وكنديروا المتجه V. كقراءه كنقولوا المتجه U سلمي المتجه V، دونك كترميز هو هذا. وكقراءه المتجه U سلمي المتجه V، وفي الطبيعه ديالو هو عباره عن عدد حقيقي. يعني دائما الا حسبنا الجداء السلمي بين متجهتين ضروري خصني في الاخير نلقى عدد حقيقي. وتوجد صيغتان لحساب هذا الجداء السلمي. هاد الصيغتان راه معروفين، راه ديجا تعرفتوا عليهم في التحديديه ديال الجداء السلمي في المستوى في الاولى بكالوريا. غير حنا دابا هنا خدامين في الفضاء ياك. الوغ هنا الصيغه المثلثيه والصيغه التحديديه. الصيغه المثلثيه كما كتلاحظوا هي العلاقه ديالها مكتوبه هنا. دونك المتجه يو سلمي المتجه في تساوي المنظم ديال المتجه يو ضرب المنظم ديال المتجه في ضرب كوسينوس ديال قياس الزاويه الموجهه يو في. دونك هذه الصيغه المثلثيه. غادي نشوفوا شي مثال ديال هذه الصيغه المثلثيه، عاد نمر النتائج ديال هذه الصيغه. دونك نشوفوا المثال التالي. دونك الف ليكن ا بي سي مثلث متساوي الاضلاع بحيث بي سي تساوي 2. المطلوب هو حساب الجداء السلمي ا بي المتجه ا بي سلمي المتجه ا سي. دونك بعض الملاحظات، ملاحظات بساط خفاف. دونك ملاحظه المنظم ديال المتجه ا بي هي المسافه ا بي. دونك هذه ملاحظه رقم واحد. الملاحظه الثانيه هي ان الا عندي مثلث متساوي الاضلاع، دونك ا بي سي مثلث متساوي الاضلاع، اذا راه بالضروره هذا القياس ديال هذه الزاويه يكون بي على 3. دونك انا تعطينا دائما بي على 3. دونك نمروا الان الى الجواب ديال السؤال الف. دونك نمروا الى الجواب ديال السؤال الف. دونك باش نحسبوا هذا الجداء السلمي غادي نوظفوا الصيغه المثلثيه. دونك كنكتب لي هنا حسب. دونك الجواب ديال السؤال الف. دونك حسب الصيغه المثلثيه الجداء السلمي، حسب الصيغه المثلثيه الجداء السلمي. دونك المتجه ا بي سلمي المتجه ا سي تساوي. غنحاولوا نوظفوا الصيغه المثلثيه كما قلنا. بلاصه ما نكتب المنظم ديال المتجه ا بي اللي عندي في الصيغه المثلثيه غادي ندير مباشره المسافه ا بي. دونك مباشره غادي ندير المسافه ا بي ضرب المسافه ا سي ضرب كوسينوس ديال قياس الزاويه ا بي ا سي. وهنا اذا كملنا الحساب هنا مثلث هو متساوي الاضلاع، اذا بما ان بي سي تساوي 2 اذا فان بي سي تساوي ا سي وتساوي ا بي، بمعنى غتولي هنا 2 ضرب 2 ضرب كوسينوس. دونك قياس الزاويه اللي قلنا هنا تعطينا شحال؟ غتعطينا بي على 3، وبالتالي هنا ندير هنا بي على 3 تساوي في الاخير 2 في 2 4 ضرب كوس بي على 3 هي 1 على 2. كوس بي على 3 تساوي 1 على 2 تساوي في الاخير 4 في 1 على 2 هي 2. دونك حنا حسبنا هذا الجداء السلمي لقينا هو عباره عن عدد كما كتلاحظوا، وضفنا
الصيغة المثلثية بتوظيف هاد المعطيات اللي عندنا هنا. مزيان، نمروا الآن إلى الصيغة الثانية، دونك الصيغة التحليلية. دونك باش نوظفوا هاد الصيغة التحليلية ضروري خصنا واحد الشرط أساسي، وهو معرفة إحداثيات ديال كل متجهة. إذا بمعرفة الإحداثيات ديال كل متجهة، الصيغة التحليلية بسيطة، كنديرو الأفصول ديال المتجهة الأولى ضرب الأفصول ديال المتجهة الثانية، إكس إكس بريم، زائد الأرتوب ديال الأولى في الأرتوب ديال الثانية، زائد الأنسوب ديال الأولى في الأنسوب ديال الثانية. دونك هنا طريقة باينة بسيطة. مثال، إذا كنا كنعرفو المتجهة أو هي واحد جوج، و في الإحداثيات ديالها مثلا هي ناقص 3 جوج 0، وطلب منا نحسبو المتجهة أو سلمي المتجهة في. إذا أنا ماعادش ندير الصيغة المثلثية، وإنما غادي نوظف الصيغة التحليلية. دونك الأفصول ديال الأولى في الأفصول ديال الثانية، دونك واحد نضربها في ناقص 3 زائد واحد ضرب 2 زائد 2 ضرب 0. دونك الأفصول في الأفصول زائد أرتوب في الأرتوب زائد الأنسوب في الأنسوب. دونك هذا يعطينا 0. كنكمل الحساب ديالي هادي، ناقص 3 زائد 2 اللي هي في الأخير ناقص 1. دونك هذا فيما يخص الصيغتين. دونك حنا دابا تعرفنا على الصيغتين، الصيغة المثلثية والصيغة التحليلية. خدينا جوج ديال الأمثلة بساط. راه دابا نخدمو دابا على النتائج ديال كل صيغة. دونك الصيغة المثلثية نشوفو النتيجة ديالها. دونك أول نتيجة غادي نشوفو وهي الشرط التحليلي لتعامد متجهتين. بمعنى غنشوفو دابا إلا عندنا متجهتين متعامدتان، دونك إذا كانوا أو، ندير مثلا رقم 1 هنا. دونك إذا كانت عندي أو متعامدة مع المتجهة في، فهذا يكافئ أن المتجهة أو وقياس الزاوية الموجهة أو في هذه يعطينا بي على 2. بما أن قياس هاد الزاوية هادي يعطينا 2، إذا الجداء السلمي التالي شنو غادي يعطينا؟ المتجهة أو سلمي المتجهة في شنو يساوي لنا حسب الصيغة المثلثية؟ دونك هي المنظم ديال أو ضرب المنظم ديال في متجهة في ضرب كوس، هي كوس الزاوية، قياس الزاوية الموجهة بين المتجهتين أو في، اللي هي شحال قلنا هنا؟ هي بي على 2. باش عرفنا بي على 2؟ لأنني أنا افترضت هنا أني انطلقت من أن إلا كانوا عندنا متجهتان متعامدتان. دونك في الأخير غنلقاو قوس بي على 2 كنعرفوها كاملين هي شحال؟ هي 0. إذا المنظم ديال أو في المنظم ديال في 0 غادي يعطينا في الأخير 0. بمعنى في الأخير غنلقى أن هذا الجداء السلمي أو سلمي في راه يكون بالضرورة كيساوي شحال؟ كيساوي 0. وهذا هو اللي كيتسمى الشرط التحليلي للجداء السلمي. نقدروا نزيدو نكملو عليها. بمعنى إذا افترضنا دائما أن أو و في هما الإحداثيات ديالها، دونك غنشوفو هنا التحليلية هو راه كاين هنا. التحليلية راه نديرها هنا ياك. التحليلية هنا يعطينا اش؟ إكس إكس بريم زائد إيكغيك إيكغيك بريم زائد زد زد بريم يساوي 0. هنا كاين تكافؤ ياك، متجهتان متعامدتان. إذا هذا الجداء السلمي منعدم. كان هذا الجداء السلمي منعدم، إذا هاد المتجهتان فهما مالهم متعامدتان. حسبتي الجداء السلمي مثلا لقيتيه يخالف 0، إذا فهذا سيكافئ أن المتجهتين غير متعامدتان، يكونوا غير متعامدتان. دونك هذا فيما يخص النتيجة رقم 1. نشوفوا النتيجة رقم 2. النتيجة رقم 2 الجداء السلمي، دونك غنكتبها بالأحمر باش تبان مزيان. الجداء السلمي متجه أو سلمي المتجه أو نرمز له ب، باش ما ندير المتجه أو سلمي المتجه أو كنديرو بحال هذا الرمز هو، كنديرو المتجه أو كنديرو 2 في الفوق. كقراءة شنو يقرا؟ كيفاش غنقراو هذا؟ ويقرا أو يسمى المربع السلمي للمتجهة
ويسمى المربع السلمي للمتجه U. دونك ديما إلا شفتو هاد الرمز هذا، دونك ديما إلا شفنا هاد الرمز هذا دابا هذا كقراءة نقول ليه المربع السلمي للمتجه U، واللي كيعبر على المتجه U سلمي المتجه U. مزيان. علاش دابا هادي دخلتها هنا؟ علاش دابا هادي داخله هنا؟ علاش داخله في النتائج؟ داخله في النتائج على هاد الصيغه المثلثيه باش نلقاو لها واحد العلاقه. دونك شنو هي العلاقه اللي غادي نديرو نعرفوكم؟ دونك المتجه U سلمي المتجه U، الا مشينا نكملو عليها بالصيغه المثلثيه دونك غتعطينا المتجه المنظم ديال المتجه U ضرب المنظم ديال المتجه U ضرب قوس الزاويه U متجه U متجه U تساوي المنظم ديال U. المنظم ديال U هو عباره عن عدد، دائما المنظم هو كيمثل الطول ديال ديك المتجه، يعني المسافه، يعني عدد. دونك عدد في عدد عطينا أس 2. دونك هنا نقدروا نقولوا منظم ديال المتجه U أس 2 ضرب قوس الزاويه اللي كاينه بين المتجهتين U هي صفر. اذا هنا تعطينا كوس صفر. كوسينوس صفر تعطينا في الاخير واحد. اذا في الاخير غنتحصل على المنظم ديال المتجه U وكاري، لان هذا كيعطينا واحد. وبالتالي انا كتهمني هاد القاعده اللي كتهمني هنا، اللي هي المربع السلمي ديال المتجه U، راه كتساوي لي، شوف انطلقنا من هنا لقيناها تساوي المنظم ديال المتجه U أس 2. هادي مهمه بزاف. الان نمروا الى الصيغه التحديديه، النتائج ديال الصيغه التحديديه. دونك الصيغه التحديديه اول نتيجه غادي نديرو فيها هي إلا اعتبرنا النقط التاليه. دونك ا دات الاحداثيات اكس ا يكريك ا زد ا، والنقطه بي الاحداثيات ديالها اكس بي يكريك بي زد بي. وكاين هنا نقطتين كنعرفوا الاحداثيات ديالهم. اذا المسافه بين هاد النقطتين، اذا المسافه بين النقطتين ا و بي ستحسب عن طريق العلاقه التاليه. دونك كنديرو جذر مربع، كنديرو هنا اكس بي ناقص اكس ا الكل أس 2 زائد يكريك بي ناقص يكريك ا الكل أس 2 زائد زد بي ناقص زد ا الكل أس 2. دونك هادي هي القاعده باش كنحسبوا المسافه بين نقطتين تحديديا، يعني بمعرفه الاحداثيات ديال كل نقطه. النتيجه الثانيه اللي غادي نخرجوا من الصيغه التحديديه هي المنظم ديال المتجه، بمعنى الا كانت عندي المتجه U احداثيته اكس يكريك زد، اذا المنظم ديال المتجه دونك اذا كان U هي الاحداثيات ديالها، فان دونك المنظم ديال المتجه U بكل بساطه كنحسبوه بالطريقه التاليه. يعني كنديرو جذر مربع الافصول ديال ديك المتجهه أس 2 زائد الارتوب مرفوع الى أس 2 زائد الانسوب ديالها مرفوع الى أس 2. دونك هذه النتيجه الثانيه ديال الصيغه التحديديه. دونك انا المسافه بين نقطتين تحديديا، وكيفاش كنحسبوا منظم متجهه بمعرفه الاحداثيات ديالها. دونك هادو جوج ديال العلاقات، ماشي شي حاجه جديده علينا، راه اصلا كنتو كتخدموا بها مسبقا. راه دابا نشوفوا المثال ديالها. دونك ناخذوا المثال جيم. دونك نعتبر النقط التاليه، دونك ا بي و سي. دونك كل نقطه عندها الاحداثيات. المطلوب هو حساب المسافه ا بي والمسافه بي سي والجداء السلمي بي سي، المتجه بي سي سلمي بي ا، ثم هذه المثلث ا بي سي قائم الزاويه معللا جوابك. اذا نبداو بحساب المسافات. دونك المسافه ا بي، دونك الا استعملنا الصيغه اللي درنا مسبقا، دونك هي جذر مربع اكس بي ناقص اكس ا الكل أس 2 زائد يكريك بي ناقص يكريك ا الكل أس 2 زائد زد بي ناقص زد ا الكل أس 2. كيبقى لي التعويض، راه عندنا الاحداثيات ديال كل نقطه. بالنسبه لاكس بي هنا غتعطينا هي واحد، بمعنى هي غنحسبها مباشره. دونك
إكس بي هي 2 ناقص إكس أ، دونك 2 ناقص 1 هي 1، دونك غنديرها مباشرة 1 أس 2 زائد إكغيك بي ناقص إكغيك أ، بمعنى ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص 2، يعني ناقص 2 الكل أس 2 زائد زد بي، زد بي هو صفر ناقص زد أ، يعني صفر ناقص 2 هي ناقص 2 ولكن الكل أس 2. دونك إلا كملنا غنلقاو جذر مربع، دونك 1 وهادي 4 وهادي 4، بمعنى في الأخير غنلقاو 90. وجذر مربع 90 كتعطينا في الأخير كتعطينا 3. دونك هذا فيما يخص المسافة أ بي. نفس الطريقة هذه تبقى المسافة بي سي بنفس الطريقة، نفس القاعدة وتكمل هذا. بالنسبة للإحداثيات، دونك أول حاجة خصنا نلقى الإحداثيات ديال المتجه بي سي، ونلقى الإحداثيات ديال المتجه بي أ، ومن بعد نستعمل الصيغة التحديدية. دونك بي سي غنديروها بطريقة مباشرة. دونك الإحداثيات ديال المتجه بي سي غناخدو الأفصول ديال سي نقسم من الأفصول ديال بي، بمعنى 3 ناقص 2 هي 1، والأرتوب ديال سي غنقسم من الأرتوب ديال بي، بمعنى 2 غنقسم منها ناقص 1 وبالتالي تعطينا 3، 2 ناقص 1 هي 3. الأنسوب ديال سي غنقسم منو الأنسوب ديال بي، بمعنى ناقص 3 ناقص 0 اللي هي ناقص 3. متجه بي أ، أفصول ديال أ ناقص أفصول ديال بي، دونك هنا 1 ناقص 2 هي ناقص 1، 1 ناقص 1 هي 2، و2 ناقص 0 هي 2. دونك لدينا حنا لقينا الإحداثيات ديال كل متجهة. إذا حسب الصيغة التحديدية للجداء السلمي، دونك المتجه بي سي سلمي المتجه بي أ يساوي لنا، دونك الأفصول في الأفصول نقدرو نديرو بحال هكا، نقدرو الكتابة صحيحة، نديرو كل متجه نعطيو الإحداثيات ديالها بطريقة عمودية. دونك الإحداثيات ديال المتجه بي سي هي 1 3 ناقص 3 سلمي، الإحداثيات ديال المتجه بي أ اللي قلنا هما ناقص 1 2 تساوي إلى الصيغة التحديدية الأفصول في الأفصول، بمعنى 1 ضرب ناقص 1 زائد 3 ضرب 2 زائد ناقص 3 ضرب 2. في الأخير غنتحصلو على ناقص 1 زائد 6 ناقص 6. دونك غتمشي 6 ناقص 6 تعطينا 0، في الأخير غنلقاو ناقص 1. هنا بالضبط هو قائم الزاوية في النقطة بي. دونك كجواب خصنا نشوفو السلمي ديال بي أ. دونك لدينا المتجه بي أ سلمي المتجه بي سي بي أ بحال الجداء السلمي هنا تبادلي. دونك بي أ سلمي بي سي تساوي ناقص 1. إذا هذا الجداء السلمي لقينا يخالف 0، ومنه هاد المتجهتين دونك بي سي و بي أ غير متعامدتان وبالتالي المثلث أ بي سي ليس قائم الزاوية في بي.